قال لك هذا واحد المغربي مزير على شي فلوس، وعندو صاحبو جزائري، وراكم عارفين الجزائر العذراء والقرنابيط. المغربي قال ليه اللي كاين مزير على شي فلوس بنقضي بيهم شي لعيبات، ما عليناش. الجزائري وي تحلات ليه، صافي نشد في المغربي. احنا كدا رجال، احنا كدا ما نفوتوش، حنا ما نفوتوش خاوتنا المغاربة. جبد 100,000 ويقول لي هاك اخونا المغربي. المغربي شدا باسو وقال له الله يرحم والدين. قال لي شحال هادي؟ قال لي 100,000. مشى حتى هو مدفق مع العملة ديال شحال، مشى صرفها ويلقاها دايرة. المهم نقول مغربية 720 ريال. السيد محتاج واحد على الأقل واحد 5000 درهم. رجع لعندو ورجع عند هذاك الجزائري قال ليه شحال عندكم 100,000؟ قال ليه هنا في الجزائر المهم تتقضي لنا بزاف شلا صوالح. المغربي هو يعطينا من بين عينيه بواحد الدمعة. قال لي شتي هاد الفلوس هادو ديالكم ما جابوش ليا بلا ما نبدا نخسر هضرة تا كلينيك صلينا لك الوالدين فاك.